كمي تصنعوا كبار خطاتين زعلت زبلنا يو حدش زين عن فصامتات إنا قريبنا لنا كتكاتلو بخبرنا عدل كوبانيا عدنا أسمرانا يفلما فتن فريات بعوة ركيبو إرترانا بحدش معرف قطبا وعبيت سقاقر كمزلا زمالاخت كوينو أتننا ويح وان كنصبت أنحنا نعدنا بروجكت أسمرا قدامي مدرخ مكارا خاري ويناي فتن فريات بعوة كمزتنا أغاتا قليتو أزل بكوبانيا عدنا أسمرا ماينينج شارين كامباني زمحادر بروجكت أبزق قنيات الزناي مجمر تفريات نحاس علما وعداقان مغرب زاخلو سرحات بعوة مقدي أكايدي ركاب أزي سرح زي كوباني عدنا أسمرا كم مهناس إن متكالن مسارحيتات ناوناي مفراي مدخ تساقاقر عابي سقومت إيو أزي بروجكت أسات 500 مليون دولار وز تقبر اللوكوينو حادا كافتم زعاوي بحابر منغستي إيرتران تشاينان زكايدو زلوناي عدنا سرحيو نحاس أبزي وانزي أب علما وعداقان لعلت ألابن واغان زلو معدنيو إيرتران نازم معدن زي ببازح كتافر مجمارا نهاقراوي التواتات بالعلمة أنكوسه كم زخل تانتان تقطبا يقلزو أزي فتانا فريات اتخبانيا أب كل التشعن إسران شدشان ملو بملو نابسروح فريح نمتاو زحازة مدب عرقاقيس يركب أزي فتسام زدمان هزب إيرترا حبدوش تسفان قطبا وبلتقنان زبسر زينا خوين يركب هاجراوي لابراتوري طعنا انسساتن اتكلتن إيرترا أب مرمران مفراين كتابتات عزو سراحتي سالت كمزالو تقاليزو منيستر حرشا بزهابا وقعاوي تسابتساب مسارات هاجراوي لابراتوري طعنا انساتن اتكلتن أب زحالفو 35 عمتات أب مرمرا حماماتن مفراي كتابتن ممعبال تحتاق ارتسن بروعي زسقوم سراحتي كمزا مزقابا قاليزو اتي لابراتوري كرميناس انات بوحود كفلتاتن عاقمن تري عبي كمزنا برز تغاسات سابساب كفلي هزباو كبات اتي مينستري ابتو وانتي اب عمد كاب 600 زايبا زحمر اياتات راي مرمرو كام زنبرو ازخاخيرو حاجه غنت عقمي بروي توسيخو اب عمد كساب 16 شحمر اياتات كمرمرو كلا ورحاوي ناي مسرح عقمو دما لعلي 12 شحمر اياتات بصحو يركب اتي لاباراتوري كاب كل تشحن 23 جميرو لعلي 3 مليون دوز كتابت كم زفريت تقاليسو كابزيهم دما كتابت حمامات نيوكاسل جمبورو كم اون بي ار يركبوهم بزي كازي بناي وشت عاقبي زاري كتابات ناي مدلاو النزاعاتو كتاباتات صريت ناي مقوتتصارن سراحتي بسرع كم زكايد قاليزو قد حالافنت اتتكال ابز حج اوان امر مرا حمامات انسات اتكلتن مرقات صريتن دحنات مقبي انسات سباتن مسفح بعين مكتتال زباوي لاباراتوري يركبوهم ابز اوان زي اب لاباراتوري 283 سرحتنيات زلو خوينو كابزيهم اتا 58 مئتاوت دق انستيين ازي دما ازي تكال بقع سواو حيل فتاتو نمسلات زادن اللي تحت قرصن كم زلو وزرقاقص ايو وصيت مرمرن أهجراو على مصنعتي إيرترا كلتشن 25 نباب بقيعو قاب 3 كساب شو عتت كلتشن 25 أب كتم أسمر تخيدا أهجراو على مصنعتي إيرترا ذات قال لسنا فلتتاوي صحفات بخلتات أرض حجي أمر باب أمازون عالم الخاوي نبابتي قريب يركب إذا ما صحاب زي أبتو على زقرب زتمرس مصنعتاوي صحفات زحازة كوينو أب زتفرع عودتات محبراو سنا فلتات سبعو سنا فلتات ذات قرأيو عند تحسو دما أب إيرتران كبابياوي كونتات نزاتكورا كوينو كابت انتاوي تاريكاوي قرن أفريقيا جميرو حساب اواناوي جيوبوليتيكاوي منقسقاسات زدهسسيو بتوساخي إذا حتام زي أب قديات تمرتي قوانقوا حقي كم اون بوليتيكا بمدهاب نمحبرسب إيرتران اتي أب زوبانان عالمنا نزلو تلووات إيتران حدثتي أراياتات نزغربيو لوخ إيرترا أب هاجر إستواني أبز تخيدا أخيباتات ودب هاجرات أفريقان كاريبيان باسفيك كم أون حبراوي بايتو أفريقان إيروبا حبرات تساتيفو بأمباسادر نغاسي كاسا أمباسادر إيرترا أب إيروبا أو حبرات هاجرات بيني لوكوسن زتمرح لوخ إيرترا أب تأب إيزولواني بالي إستواني زتخيدا أغداسي أخيباتات تساتيفو إتا أخيباتات أمانغو هاجرات أفريقان كاريبيان باسفيكن كم أون حبراو بايتو أفريقا إيروبا أو حبرات
ዘተኮረ እዩ ነይሩ ቀንዲ ዕላማ እቲ ብተናጸልን ብጉጅለን ዝተኻየደ ኣኼባታት ናቲ ንስምምዕ ኮቶኑ ዝተክእ ሓድሽ ስምምዕ ስምዖ ንምጽዳቕን ንምስፋሕን ዝዓለመ እዩ ልኡኽ ኤርትራ ምስ ኢሮጳዊ ሕብረት ኣብ ዝገበሮ ዘተ ኣብቲ ዝተኻየደ ስምምዓትን ምትሕብባርን ንኽብርታት ሃገራት ኣፍሪቃ ግቡእ ኣቓልቦ ክወሃብ ከም ዝግባእ ኣስሚሩሉ ተሳተፍቲ ኣብ ኣፍሪቃ ሰላምን ጸጥታን ንምውሓዝ ዞባዊ ውድባትን ባይቶታትን ክጻወቶ ዝግባእ ተራ ተመያይጦም እቲ ኣኼባ ጸብጻብ ዋና ጸሓፊ ድሕሪ ምስማዕ ኣብ ዝቕጽል ናይ ሚኒስትራት ባይቶ ዝቐርብ ለበዋታትን ናይ ውሳነ ረቂቓትን ኣጽዲቑ እዚ ተሳትፎ እዚ ኤርትራ ኣብ መንጎ ኣህጉራዊ ውድባትን ኢሮጳዊ ሕብረትን ኣብ ዝግበር ዘሎ ዲፕሎማስያዊ ዝምድናታት ዘለዋ ንጡፍ ተሳትፎ ዘርኢ ምዃኑ ይግለጽ ካብ ባጽዕን ዓሰብን ዝተበገሰ ነዳዲ ናብ ክልል ትግራይ ከኣቱ ከም ዝጀመረ ተገሊጹ ወደባት ኤርትራ ንንግዳዊ ንጥፈታት ዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃ ዳግማይ ንምሕያል ኣብ ዝግበር ዘሎ ስራሓት ካብ ወደባት ባጽዕን ዓሰብን ዝተበገሳ ብነዳዲ ዝተጻዕና ዓበይቲ መካይን ናብ ክልል ትግራይ ኢትዮጵያ ክጓዓዛ ከም ዝጀመራ ተገሊጹ እዚ ድሕሪ ነዊሕ ዓመታት ዝተጀመረ ናይ መጓዓዝያ ምንቅስቓስ ንክልል ትግራይ ኣጋጢምዋ ዘሎ ሕጽረት ነዳዲ ንምፍታሕን ንግዳዊ ዝውውር ንምጥንኻርን ዓብዪ ተራ ከም ዘለዎ ይንገር እዚ ብወደባት ኤርትራ ኣቢሉ ዝግበር ዘሎ ኣገልግሎት ሓደ ካብቲ ጽምዶን ርክባትን ምስ ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪቃ ንምጥንኻርን ንዞባዊ ቁጠባዊ ምትእስሳር ንምዕባይን ካብ ዝተተሓዙ ስትራቴጂታት ሓደ እዩ እቲ ካብ ወደባት ባጽዕ ዝተበገሰ ነዳዲ ናብ ከተማታት ትግራይ ክበጽሕ ምጅማሩ ንመነባብሮ ህዝቢ ትግራይ ንምንቅስቓስ ኢንዱስትሪታትን ዓብዪ ምፍዃስ ከም ዘምጽእ ተገሊጹ እዚ ኣገልግሎት እዚ ንኤርትራ ናይ ኣገልግሎት ወደብ ኣታዊ ዝፈጥር ክኸውን ከሎ ንዞባዊ ሰላምን ምርግጋእን ድማ መሰረት ዝገብር ምዃኑ ተንተንቲ ይገልጹ ሰራዊት ሱዳን ስትራቴጂክ ድሮን ሓምሽሹ ሰራዊት ሱዳን ሎሚ 30 ጉንበት 2026 በአርኤስኤፍ እትውነን ዓባይ ድሮን ኣብ ዞባ ቡሉ ናይል ከተማ ጉሙዝ ብጸሮ ድሮን ከም ዘውደቐ ገሊጹ ከም ዝፍለጥ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ውሽጢ ሓደ ወርሒ ጥራሕ መበል 50 ስትራቴጂክ ድሮን አርኤስኤፍ ወቂዑ ከም ዘውደቐ ይፍለጥ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብ ዛዚምና ኣለና ኣብ ዘለኹም ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበጽሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኸብሪ ንዕድም